شاهدوا معنا الشيحة مباشرة من مكة المكرمة. يعتذر من جميع الجزائريين. تابعوا. السلام عليكم الحبايب، هذا dédicace spécialement نقول لكم كاع الشعب الجزائري، والله يرحم الشهداء تاع تبسة ان شاء الله. تحية الجيش الوطني الشعبي في الحدود، نقول لكم ربي يستركم وربي معاكم، وتحية الرئيس تاعنا تبون، تحية كاع الامن، ونقول لكم ربي ان شاء الله يوفقكم كاع الامن تاعنا، كما يقول كاع من الحرس في البلاد، و ça fait vraiment plaisir، كيف ça fait vraiment plaisir. راني في هذا المضرب وندعي لكم ان شاء الله، كل واحد فقير يغنيه ربي، وكل واحد غني ربي يزيد له، والحمد لله احنا قلبنا مليح، ومن جميع واحد جرحناه ولا سبيناه ولا قتلناه ولا قسناه، يا خويا سمحوا لنا. هذا واش نقول لكم، ربي يحفظكم وتحية الجزائر.